بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد صودها حصول المنة بشرح أصول السنة والجين يشهدوه شدروي. القرآن كلام الله قرآن الله قميلدو إمام أحمد بو أصول السنة جيني جح والقرآن كلام الله قرآن الله قميلدو وليس بمخلوق كلنا دات إز ولا يضعف يا آل قيرة سويز ولا يضعف أن يقول يا آل قيرة سويز آل إيز ولا سويز ليس بمخلوق قرآن كل سخلر قال آل ديشدو فإن كلام الله ليس ببائن منه الله قمل تنخ قستنهم دات الله قمل تنخ قستنهم دات وليس منه شيء مخلوق ي تنخ قل تعاه مأدات يعني ي تقرآنخ قل تعاه مأدات وإياك ومناظرته اشتا قيس ولرخ لرلولح من أحدث فيه تحقح كلهم نش يقدح بولشارساء ومن قال باللفظ اشتا سآلر لفظا حقح قميرش دش بولشارساء وغيره اشتاقي يعني كده بو إمام أحمد ومن وقف فيه فقال اشتا قيس ولرخ لرلولح تقرآن حقيحة سسن والجنساء لا أدري مخلوق سونزغا يقولندو أو ليس بمخلوق يقولن داتسأل ومن وقف فيه فقال اشته قيس ولرخ لرلولح تقرآن حقيح يقلتن سيرينا لاس دخوهتن وقوي تو ديوش دولشوخ لا أدري مخلوق سونزغا يقولندو أو ليس بمخلوق يقولن داتسبوغش وإنما هو كلام الله بقلا إذا الله قملدو وإنما هو كلام الله إذا الله قملدو فهذا صاحب بدعة اشتولستك بدعة خوه مثل من قال أول شارخ تروح إذا هو مخلوق قرآن قلن دؤال وإنما هو كلام الله طي قرآن الله قملدو ليس بمخلوق قلنا داتيز الشرح بيشر دوين قوله شيخ إيلرق والقرآن كلام الله قرآن الله قميلدو يعني قرآن الله قميلدو حقيقة بقى الله تودين بس قرآن حروفش الله حقلدو وبس قرآن معنى الله يردو حروفش الله قميلدولوش سوچور معنى نش الله قميلدو تش داتيز يا معنى الله يردولش حروفش الله يردو تش داتي قرآن الله قميلدو شي حروف سا شي معنى تا تندل بحثو والقرآن كلام الله قرآن الله قميلدو تكلم به حقيقة بقى الله تودين وليس مجازا تدي انش معنى حدوش مجاز يحدوش لقوله تعالى هندالشي سيلح وجه الله قرآن شو ألدق وإن أحد من المشركين استجارك نجح ملخ مشرك وحيوشا كالحر وقرديخح حيوشا دلج قرديخح فأجره لولحتن لجقيل لولحتن كالحر وليلة حتى يسمع كلام الله تن الله قمل خزلت يا تن الله قمل خز أكتو خلي ترحم قزح قيعون سيلح وجه الله موبو حتى يسمع كلام الله بوتو الله قميل هتا القرآن شعدك الله قميل دو دال شابو اشي قميل دو تحن قميل دو اولوش دات اتودين داتح تعا قميل تحن ادمي مثلا ادمشتو عليرش دولشن تحن ادمي قميل دو آليشوش دات تو ادين قميل داتح سيلح وجه الله سبحانه وتعالى تحن نختري وات تنختر تعاهما دات يتحنى قميل دات تن قميل اختر هقح سيلح وجه الله بالقلدو كلام الله قميل دات
الله شيء إضافة ديشتو قميل شادين والشنجي بين إضافة ديش يلشتات أتس آية وقويشتو قرآن شعدك سيلح وج الله قميل خلال تودين وقوله تعالى سيلح وج الله قيج آية الله قل أحآل لو كان البحر مدادا ورد شيق خلج لكلمات ربي سديل دشنشت لنفد البحر ورد قاچور مبر قبل أن تنفد كلمات ربي سديل دشنش قاچ دليا ولو جئنا بمثله مددا قي أتل ورد ويتبعشي تنغدا قي أتل شيقا ورد ويتبعشي تنغدا آية يحا كلمات ربي ألدو لكلمات ربي ألادو يقمل الله يدلندو ديل يدلندو تو قويتو يقمل الله سبحانه وتعالى حقيقة دين غمال خلال تون حروفش تون معنى نش تنقر خلال قوله إمام إيدرق وليس بمخلوق قرآن قلنا داتسأل هندا لأنه صفة من صفاته هندا قرآن الله كتشخ كتدو تون صفاتش صفات دوئز وصفات الله غير مخلوقة فالله صفاتش قلن دات ولأن الله تعالى قال تلصو سيلح وش الله قرآن شو ألادو ألا له الخلق والأمر تو قل أمر أدوه شولو معنى داقشيوت آية إيو قل شورك أمر ده شورك أجل ألا له القل دات إلي إمام أحمد متنقع وليس بمخلوق قلنا داس دي الغمال أل هو آية تعمو بوصيلة ويجدال ألا له الخلق إيو قل شوك والأمر أمر ديرك قال قلر شا قستين دالينا أمر در قستين دالينش أو شا قستين توش قلر شا حغينا أمر شا حغينا أتو قويش دوين دي الغمال أتو قلن دولهم شتوي تاني يقدوش سخلر فالخلق خلق الشي جميع ما خلقه دال مل قلن دولهما داخل فيه أتو يقدوش دهون يعني دال قلن دول شو من يقدوش دهون تو مل قلن دولهم لأن الكلام إذا كان لفظه عاما هون دالشي نجعسن حدي أنش قميل يقع دول لفظ عام دلح فحقيقته أنه عام طيزة عام دش دهون تون تخصيص ديشتول دليل دالات هوقع تخصيص ديشتولو دليل دي أنادات شامدر حقيقة دشتوز ولا يجوز لنا ويبقويات أن نزيل الكلام عن حقيقته شي حقيقي دولج معنى دير قميل دعداق بغير حجة ولا برهان تدير دعداقش ويكرح دليل دوتش يبوخ بوش فلما قال سيل عويش الله إيلرق ألا له الخلق إيو قل شويركال كان هذا في جميع الخلق إذا تو مل قلن دول شو من دوغشتو تو قلن دولش دقي أسيق دوغشتو عام دوز ألا له الخلق بو قلن دولش دق أسيق دوغشتو ولما قال أما دال تنتتو أخشخينا والأمر أمر ديرك إيوال ذكر أمرا شا أمر در حقيقة غير جميع الخلق قدول ديرك قلن دولهم شتوي تاريخ دات الدع قاستين فدل ما وصفنا على أن أمر الله غير مخلوق وديتين شو وين بيلقل دي الله أمر غير مخلوق قلن تخلر دي القميل سبحانه وتعالى دي القميل يقع أمر نشدو نهي نشدو تدخ كشدو تمقورشدو أمر دي القميل أخدو تاقه دال سبحانه وتعالى شي قميل قلن يلشمشن يقي دوغش دالحاري ألا له الخلق أل قل شوك إيوه ألا تؤمن خير برمسهم قل شوك إيوه أل مسهم قل شوك شاو أل بلغل ديناتو يقتل دا أمر دوي إذا قستين حقيتو شا قلن دولهم شن يقدوش تغلر خايج قلن دولهم شن يقدوش تغلر خايج قال الإمام أحمد بن حنبل إمام أحمد بن حنبل ألا من قال نجحت عم آلح القرآن مخلوق قرآن قلن دؤل فهو عندنا كافر إذا وين جرجح كرسلور شو لأن القرآن من علم الله عز وجل هند ألشي قرآن الله علم نخدو وفيه أسماء الله عز وجل أتشوح
سيلاح وزي دولو شنانيس قوچولو الله تيرشو تاي قرآن قولن دو ألشي الله علم قولن دو بوكولي الله تيرش قولن دو بوكوليس لأن القرآن من علم الله عز وجل هند ألشي قرآن الله علم نخدو وفيه أتشوح أسماء الله عز وجل الله تيرشو قوله إمام إيرق ولا يضعف أل أي معا هدو لا يجبن وزم الويل وزم المعايل يوى المعايل بوغدو في نسخة ولا يصف ولا يصح قيش نسخها ولا يصف اللأدو ولا يصح اللأدو مقردات وزم العال قيش نسخة تنقح بالقلدين دو وزم العال مقردات سأل ولا يضعف أن يقوله تأولش وزم العال مقردات باختو تأولش وزم العال مقردات ليس بمخلوق قرآن قل تخلر ديكدو قوله إمام أحمد إيلر أن يقوله آل أوزويل عميقردات ليس بمخلوق قرآن قل دات بوغرق قال قدع بوغتو فإن كلام الله بقل الله قميل ليس ببائن منه الله تقستن دات أي وشت ألشي ليس ببائن منه بوغتو معن هدو ليس بمنفصل عن الله تعالى الله قميل سيلاح ويج الله تقستنهم دات سنة تقستنهم دات لأنه صفة من صفاته سبحانه وتعالى هند ألشي سيلاح الله كتوش كتدو وصفات الله صفاتش قائمة بذاته تنزاتت دو ليس منفصلة عنه سبحانه وتعالى تنقستنا دات وصفات الله قائمة بذاته الله صفات تنزات عدو معن هدو يعني من صفاته الذاتية بوغدق الله قميل من صفاته الذاتي تن ذاتي صفات شدو ذاتي صفات شدو بوكدو تنعط آدع قاستشدوش دائمنا تنقح لاتج لاتر دقدو قوله شيخ إيلرق وليس منه شيء مخلوق از قرآن شراء تعاهم قلنا دات لأنه صفة من صفاته سبحانه وتعالى هند السيلة حويج الله صفات شخاء صفة تؤس قوله قدع إلى إمام وإياك ومناظرته إشتا قيس ولرخلر لولح من أحدث فيه تحق يحكي لهم يقدح بولشارت أي وشت ألشي في القرآن أس قرآن حق يحكي لهم يقدح بولشارت وهذا تحذير يرى خير ميخلر دحي دردحون من الإمام إمام يرى رحمه الله قنا يتنبويل سنخ هو خير ميخلر من مناظرة قيسم لأكبر من أحدث في قرآن حقيقة كلهم يقدح بولشارت مما لم يرد فيه نص شي حقيقة قرآن جاء سنة جوح بأن بوخ بوجتل وكلامه رحمه الله قنا يتنبويل سنخ إمام أحمد دشنشدوي قيس ولرخ للوال يحمل على المناظرة من غير حاجة تنلوش بالقوسم يشبوش بالقوسم بحون نجل وكلامه رحمه الله إمام أحمد دشنشدري وإياك ومناظرة قيس ولرخ للوال يحمل تنغلوش برقا على المناظرة قوسم بو من غير حاجة تعاوق دوش حشبل يشوش بوش لا تشبل أما نقع سنة ويستخلج أحقام يالدش إتاق قيتر وش ولح إتاق نسلور وش ولح نيسنك دوش أو نيسوان إتاهوتر وش ولح يتع شيء تع شبهة خواتن جناغ إولح تع شيء كو خواتن يتع نصا نيس تقيت خارج عاش نو بيوش وش ناغ إولح أحقيتي شقيت وروش نصا نيس قيتن بلج إتلوتر دوش إقوبل ديروش ناغ ولح أحقا مناظرة يمقردو قيت وردوحا نيس نوغ نيس وردوحا تندالي إمام أحمد قيس ولا رخلر لولح بوغتشاحا بيش بول قيسم إيشات سأيوش بيش بيكبو حشت دوش بيش بيكبو شيخ بال تعا بيدا بوش بيش بول قيسم بو قوله إمام إيلرق ومن قال باللفظ إشتا سأل حقيق قمال دش بيش بوي تارسا قمال در قيس ولا رخلر لو وغيري اشتقدا قرآن لفظ دو إسحاق أولشتول لفظ مخلوق دي غير مخلوق دو بوش قيسم لاتوش بش بوي يديوش بش بوي تارس قيسم لات برغ للو باطو ومن قال باللفظ اللفظ الحقيق قمال دش بش بوي
القرآن دوشش غنات قرآن يسحال الحقيقة قميل دش بشبوي وسيرس قيسم لات برخ لرلو وغير يشتقدا كمان قال المثل دال دهقو أولش بولشارت لفظي بالقرآن مخلوق قرآن دوشش غنات سي لفظ سحال مخلوق دو قرآن دوشش غنات أستن سحال مخلوق دو يا أستن سعول مخلوق دو قال الشافعي إمام شافعي سأله من قال لفظي بالقرآن قرآن دوشش خينح سسعالر يأسعولش درك أو القرآن بلفظي يأس قرآن دوشش خينح سسعالر مخلوق قل دبوغش وقوي فهو جهمي الجهم هو من قال نقعسن أولش وقوالح لفظي بالقرآن أو القرآن بلفظي مخلوق كلندو فهو جهمي جهمه لفظي بالقرآن أو القرآن بلفظي قرآن ديوسوش خينح سسحالر يأسعول شتك مخلوق كلندو أولشك خلاح فهو جهمي إذا جهمه جهمي يقطعه إذا وقال الإمام أحمد إمام أحمد الله من قال لفظي بالقرآن نجحت عم آله قرآن ديوشش خينح سنسحالر مخلوق دو فهو جهمي جهمه ومن قال نجح سنتهم آله غير مخلوق ذات إزال فهو مبتدع إز بدعته قوله شيخ إيلرق ومن وقف فيه فقال إشتا قيس ولرخلر لولح تحق يقلت عشول جنساء تحق يقلت عشول جنساء تاريخ الواقفة أول واقفش أول تاريخ واقفش ملش بحون ألشي القرآن حق يحيى قلن دو إرداتشش قلن داتس إرداتشش بوش بشبوش قلن دو إرداتس قلن داتس إرداتشش اليقلاتش بوش ومن وقف فيه فقال اشتقيس ولا رغللولا تحق يحى يقلاتنا أولش بولشارت لا أدري مخلوق سون سخا يقلن دو أو ليس بمخلوق يقلن داتس وإنما هو كلام الله قم يعلم دوئس فهذا صاحب بدعة إذا بدعة خلورش وحون مثل من قال هو مخلوق يقل دبوغش وكسن أي وشت ألشي من توقف في القرآن القرآن حقات سعى آغوة سلوتش يقلس نقوي فلم يقل القرآن مخلوق القرآن قل دو تسأولش ولم يقل غير مخلوق يقل دات تسأولش وإنما قال دق هردش نشأل عطي نقص هو كلام الله فقط إشاء الله إذا الله يقيم الدؤال هو كلام الله فقط إذا الله يقيم الدؤال قد هما تسوج عطي نقص غير مخلوق دو تسألقته فهذا الرجل صاحب بدعة اشتوى استقى بدعة خلور شوهن وهم كمن قال القرآن مخلوق قرآن دوي إذا كل دبوش بش سن بهون إشو داش تاري الله قير مي بهونش هون دالشي ناخن جرجحة شيء صوت خز خوات دوتر شيش إياوت سلاسنا هر آوت سلاسنا أولي عيغا بويناخ تبيغا أتخدلوش هيل دوتين وقال لا قير مي بو وقال ما غير مخلوق دو باح تيرهم قشتو أقو مخلوق دو تقول مخلوق دات تقول يرقير ميو قال الإمام أحمد إمام أحمد الله من كان منهم يحسن الكلام إتاب قميل دشبولشان يقير عقيدة مسائل شكح قوس والخوش وقوي فهو جهمي إذ جهم هولورشو وقال مرة قال إمام أحمد هم شر من الجهمية واقف شبوي إشا جهمي تشل غوبو جهمي تشل زين يبوش وقال مرة أخرى قال لتوا هم جهمية إشبق جهميتش إشابق جهميتش قوله إمام أحمد إيلرق وإنما هو كلام الله بقلاء قرآن الله انقملدو ليس بمخلوق قلنا دات وهذا مذهب السلف إذا سلفي مذهب دق سلفي يقبو وإمة السنة سنة إمام شبوي سنة إمام تين يقبو وهذا مذهب السلف إذا سلفي مذهب دو وإمة السنة سنة إمام شبوي تير مذهب دو قال مالك إمام مالك الله من قال القرآن مخلوق قرآن
قلن دو ألرق يوجع ضربا تهن لزو ويزشو ويحبس حتى يموت ولا تشوال لاتو ويزشو. وقال الشافعي إمام شافعي سأله القرآن كلام الله قرآن الله قمالدو غير مخلوق قال نأدات. قال أحمد بن حنبل أحمد ابن حنبل ألا من قال القرآن مخلوق قرآن قل دبوغشورك فهو عندنا كافر وينجرجح كريستو لأن القرآن من علم الله عز وجل هندالشي قرآن الله علم نخدو وفيه أسماء الله عز وجل بس قرآن شوع الله ترشو. وقال سفيان الثوري سفيان ثوري سأله من زعم نجح أول شوالح من زعم نجح سندويش شوالح أن قول الله عز وجل الله هردشنش يا موسى هاي موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم بقلا سو الله نسقل حكمتي أول دال ألدل إدشنش مخلوق قل دبوغش ورق فهو كافر زنديق إذا كريستو زنديق حلال الدم يتيحان الضلوشو. سفيان الثورس بوغو يرديل دشنشتوي يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم هاي موسى بقلا سو الله نسقل حكمتي أول ألدل الله دشنش الله قمال قل دبوغش كافر زنديق تيحان الضلوشو. وقال النضر بن محمد المروزي نضر ابن محمد المروزي سأله أعمش يراء معمر يراء أبو حنيفة يراء رواية حيات سكويس من قال هذه الآية مخلوقة نجحت هم هر آية مخلوق دؤالح هر آية قل دؤالح إنني أنا الله بقى الله لا إله إلا أنا قديلا واتسووتك فاعبدني تنديلي صون عبادتي وأقم الصلاة لذكري سحق ورحمة لا مزدي آية مخلوق دبوغش والشو فقد كفره كرسنالدنا. قال الذهبي إمام ذهبي سأله أما تكفير من قال بخلق القرآن قرآن قل دبوغش وكرست لاردوي كرست وآلردوي فقد ورد خامشكح صديقا دهون عن سائر أئمة السلف قبلوا سلفي إمام شكرا يعني تبش وبيسنا مالك سير حقي قالك أحمد سير حقي قالك شافعي قالك سفيان الثوري قالك نضر بن محمد المروزي قالك دقي ويديسنا تار ألدول دشنشا القرآن خل دبوش والشن حقي فقد ورد عن سائر أئمة السلف إشت قبلوا سلفي إمام شوي ترجري بحك نحون خامش قرآن قل دبوش وجا كستوولش في عصر مالك والثوري إمام مالكي ثوري زمن شخيل بالسلفي إمام شوي ترجري ثم عصر ابن المبارك ووكيع صلدح ابن المبارك وكيعوي ترشن زمن شخيل بالإمام شوي ترجري ثم عصر الشافعي وعفان والقعنبي صلدح شافعي عفان قعنبي زمن شخيل بالإمام شوي ترجري دحكناهن خامش قرآن قل دبوش وجا كرستوال. ثم عصر أحمد بن حنبل وعلي بن المديني قدع أحمد بن حنبل علي بن المديني زمن شخيل بالإمام شوي ترجري دحكناهن خامش تار القميلش تيدشنش. ثم عصر البخاري وأبي زرعة الرازي قدع بخاري أبو زرعة الرازي وي تنزامن شعبولج إمام شكري. ثم عصر محمد بن نصر المروزي والنسائي ومحمد بن جرير وابن خزيمة قدع محمد بن نصر المروزي وي تنزامن شوع نسائي زامن شوع محمد بن جرير زامن شوع ابن خزيمة زامن شوع خلبلو إمام شكرا داك نحون خامش تار ألدول دشنش تير قميلشتون ويكس حدا يحكينا قرآن قل ببوغ شويقا كسلوش تار ألدول. قال علي بن المديني علي ابن المديني سألق القرآن كلام الله قرآن الله قمالدو ليس بمخلوق إذ قلنا دات ولا تضعف أن تقول وزلوي معي لح يغمغيرت لح تسأولش ليس بمخلوق قل دات إيال
وقال عمرو بن دينار عمرو بن دينار الدشنشدو القرآن كلام الله قرآن الله قميلدو ليس بمخلوق إذا قلنا دات قو ديقيحة إمام أحمد قميلنا شرح دين ولو خالد الجهدي ويتسو الله دالا قنخيتن بويل تاريخ الله ريزا خليل سان تار بلغل ديوين قرآن الله قميل خلر قرآن شو عدل لفظة تشور معنى الله قميل دو قرآن شو حروفش تشور معنى نش الله دو الله اللفظة شي معنى الله خلر بلغل ديش دقة نصوصش دو يعني آيتش دو حديثش دو أهل السنة والجماعة تقبل شارع إشت إخلرا تجاغدنا دو أهل السنة والجماعة تقبل شارع بلغل دو لفظة معنى الله يردو أل إشت أهل السنة والجماعة تقبل شارع بلغل دين دو قرآن شعدك سيلا وج الله بقلا دين قمي الخلر شي حرف ثاني يعني الله قمي الدش خينح حرف ثاني دينا دو صوت يوش دينا دو خزاخش يعني الله سبحانه وتعالى القرآن شعد القمي الدش خينح بحرف وصوت يسمع أول خزش يعني شي حرف دلوش خزش از دلوش إيش دين قمي الدوز تنديلي إيما دل ديش دو تيش خلويشو سيلا وج الله قمل حرف يلشدو صوت يلشدو أل يعني لفظة دوز معنى دوز أهل السنة والجماعة يتسير عقيدة دوز بصول تغنت يحدو بصول تغنت يح واجب دو تنخ تيشر إشتا بصول تغتيش خلويشو قرآن ليس بمخلوق قل دات أل الله سبحانه وتعالى قمل ديش خينح حرف ثاني دينادو صوت ثاني دينادو قرآن شو عدلش دلو الله قميال دوي إذا تن لفظة تن معنى درجية الله يردو سبحانه وتعالى ويمتنا نجح شيخة بيلغل ديرا قرآن دوي إذا الله قميال خلر شو عدل لفظة تن معنى تن دير ملخا بصوب استقوي إذا ملخا بصوب تق يغوز العوية شوات يغوى العوية شوات يغورت ويشوات يقولن دات آلان يقولن دات آل ديش تسويز يعني يقولن دات آلان تشو خلوية شويز يقولن دات آلان تيحا غرج الخلوية شويز تون عقيدة خلوية شو يقولن دات آل يدعولش خلوية شويز دعديش خلوية شويز دقيقوش خلوية شويز هون دالشي إذا أهل السنة والجماعة عقيدة تيو خيتن آل ديش تسو القرآن ليس بمخلوق آل بدعة أهلنا بشبوي أهل الأهواء شبوي شي دير لا مش ثاني دين قيت وغير شبش بدعة أهلنا بشبوي ثاني يقي شانيس ويلشي تاريخ أوزو العوية شوات القرآن ليس بمخلوق الله دعال ديشتو إشتا قرآن سيلا حويجو الله قمال دوي تون صفات دويز تونه دقاش داتيز تونه دقاش داتيز هروات أبو داود الطيالسي تو دشنشدق القرآن كلام الله قرآن الله قميل دشن ليس ببائن منه تنع دق أسناء داتشن تو دين تن قميل دوز تبول جارة شيقر بدعة شيوقية دوغي ويطغن بيسن خيل بول جهم يجبات تارا يشسن بول جارة قرآن الله قميل داتس أول إجوغا تلغن هم دو نيسوان دي دعدال هم دو إز قرآن سنة دحل هم دو إز قرآن أزدلش دين قميل دات أولي تبول بدعة خوي بول إذا تو دعدال ما عنده تو دقتس ما عنده جبرائيل مليكو دعال أولي إيش داتس قرآن الله قميل دو سبحانه وتعالى تو قميل دتش خينا حرف ثاني دينا دو شي أزدوش خزش أزدوش خلقدو هندالشي قيج حديث عبيل قلدنا أمدو قيمة دينا الله سبحانه وتعالى إيردوش دوال يا آدم إيردوال دوق هي آدم قال فيقول لبيك وسعديك قال آدم دوح الويستخر وبوق سيلع ويج الله حون حلقة وسا حون متع وسا حيق لدو عنا وسا قال سيلع ويج الله إيردو باختي قعتاق أخرج بعث النار قال حي زرية جوجغتيش دغليرين دول داق دقاس ديال جوجغتيش بغبيش بولشي داق دقاس دي حي زرية تخال أتسيحة آدم عليه السلام خاطر دبو وما بعث النار
جوجاتي جداديش تول داق ملوك دوال أتحسي لحويج الله إردبو هور إزرنخ إسبعي ويز طيطيس نوال هور إزرنخ إسبعي ويز طيطيس نوال أتس حديثو وين بيلقل ديشتك هدو أتس حديثو وين قويشتك هدو سي لحويج الله قمل خزاخش أزدلش خلردو خزاخش أزدلش خلردو إشتيو أهل السنة والجماعة عقيدة سي لحويج الله قمل حرف دلش دو أزدلش دو القرآن شرع لفظ الله يردو تن معنى الله يردو سبحانه وتعالى أقا هرا أشعريش أورش بولناخ أشاعرش أورق إشا متذبذبش بو سيلا حويج الله قمي الحقيح أخ أهل السنة والجماعة مذهب صحيات ستار أوت مسألة تنقح أخ معتزليشي مذهب صحيات نتار تار أول الله قمي الشنديقي ديقلش دولي تحدا قولنك دو تحدا قولزدك دول لفظ مخلوق دول تارا معنى غير مخلوق دول تاقا أشاعر شي مذهب ستينا قول دل خلش دو أخ مذهب أهل السنة والجماعة تير صحيات مذهبي أخ معتزليتي مذهب دات أستير صحياتي أتشين إيخن قولش دو هون دالشي معتزليش بات تارا الله قمال مخلوق دو باه قولن دو بوخ لفظ معنى معتزليتش الله قمال دو إذ تن لفظ تن معنى شيء مخلوق دو بوخ لا أشعريتش اللفظ مخلوق دو بوخ حياة سترقر معنى غير مخلوق دو الله يعني أخ حياة معنى غير مخلوق دو بوخ تاحا أهل السنة والجماعة تارتين تحندوش نستلا هون دالشي أهل السنة والجماعة لفظ مخلوق لورشتات دليل شيء تجعدش مخلر معنى مخلوق لورشتات معتزليتش لفظ معنى مخلوق لورشتو لفظ مخلوق كلر معتزليش كر سايس نصر معنى غير مخلوق كلر أهل السنة سايس نصر إشتا متذبذبين شبوش يقوتش ساريح دقية تأبوتش يقوتش هقاريح ساقية تأبوتش يكنت خل دقيت نأبوتش يوعخل دقيت نأبوتش إشتا استعداد زوردوي والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.